صباح الخير، صباح الورد. تفضل حبيبي، بالعافية عليك. الله يعافيك. وهيدا البلح الشامي، تقبرني. ما شاء الله، ما شاء الله. صحتين. استريح. استريح حبيبي، استريح. تفضل. هذا عمري. تفضل تفضل. مشكور مشكور. baby، عملت لك فتة شامية رح تاكل أصابعك وراها. وانا سويت لك احلى شامي. ها، شامي، ها، حلو حلو. وانا سويت الزيتون، شفت الاعلان حقه على التيك توك، شفت الوصفة في التيك توك. هذا زيتون انت مسويته؟ ايه. ها. أقول خلك من الشامي والشامي، شوف بنت عمك وش سوت لك، الفول اللي يحبه قلبك وعليه الكشنة، ايش رايك؟ راح اكل راح اكل. ما شاء الله ما شاء الله، انا ببيتنا ولا ببيت احد ثاني؟ كافي ضحك. تفضل. بس بس بس، وقف، لا تاكلوا لا تاكلوا لا تاكلوا. اعطيني الشامي. بالعافية عليك حبيبي. طب أنا رح صب لك شوي فتة لتذوق. Okay okay. إن شاء الله صحة وهنا، تقبرني. وين الزيتون؟ يبا ما يصير، زيتون وتمر ما يصير. كل وسعد ايديني، خبز fresh، سمسم، بسم الله الرحمن، بسم الله بسم الله بسم الله على قلبك. بالعافية، في العافية، بالعافية. بس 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 بس. زمر زمر. عيونك. مي مي. وياها، لا اله الا الله. تفضل حبيبي. بسم الله من عيونها. بحذفها بحذفها، تقبرني. هيك عيب. بالعافية بالعافية. الحمد لله الحمد لله. لا، نص هاي واحدة لكم الله. خس خس. على جنب. خس خس، ارنب انا. كلوا كلوا. فيكم فيكم. جوجو، خليك، لا تطلع، ارتاح اليوم. إيه يا بعد عمري، لازم تطلع فوق وترتاح وتنام، لا يصير فيك شيء إن شاء الله.